Salam alaikum, je suis Mohamed Hamideh, élève ingénieur de l'école Hassaniya de travaux publics. Aujourd'hui, je vais partager avec vous une expérience que j'ai fait durant un stage au sein de la société Helionta. C'est une société marocaine active dans le domaine robotique, système embarqué et dans le domaine d'énergie solaire. J'ai travaillé dans le département d'énergie solaire. اليوم غادي نشوفوا حل comment on a procédé باش نديروا حل l'étude حل dimensionnement ديال البروجي اللي درناه في بركان d'un système photovoltaïque raccordé au réseau. La première chose à savoir هو le principe de fonctionnement d'un système photovoltaïque raccordé au réseau. Dans ce type d'installation photovoltaïque raccordé au réseau, l'onduleur occupe la partie centrale qui permet de convertir un courant continu en courant alternatif. Comme vous voyez, on a deux parties, une partie continue en amont de l'onduleur et une partie assez en aval de l'onduleur. Ce type de système, l'application de l'eau est utilisée par les usines ou les gens qui ont la facture ديالهم طالعه باش انه يديميني la facture ديالو donc qui profitent هذيك la journée باش انه يستافد غير من l'énergie électrique produite par les panneaux photovoltaïques. Ainsi, le système, la stabilité de la puissance de l'eau est assurée par le réseau qui permet de stabiliser la puissance باش نعطيوها les charges ديالنا كاع les appareils électriques اللي عندنا في الدار ديالنا. le système photovoltaïque raccordé au réseau فيه بزاف ديال لي تيب. كاين عندنا التيب ديال الفون توتال. هذا الفون توتال البرانسيب ديالو هو toute l'énergie produite par les panneaux photovoltaïques et injecté au réseau. حنا ما كناخذوش، حنا كنوليو بحال فورنيسور دينيرجي الكتريك كنبيعوها للريزو. دونك هاد لو سيستيم يوتيليزي بليتو الا كانت عندنا مثلا هاد الانرجي لو كو ديال هاد الانرجي برودويت بار لي بانو فوتوفولتايك غلا من لو كو ديال الانرجي اللي غادي نكونسومي من الريزو. دونك انا باش نربح كنعطي كلشي للريزو وكناخذ من الريزو غير هذاكشي اللي خاصني. Donc, est constitué principalement de trois compteurs de protection. Comptabilise la protection à partir des panneaux photovoltaïques. Compteur de non-consommation, qui s'assure que le collier ne consomme pas l'énergie qui est de la protection. Aucun compteur de consommation qui compte la consommation من réseau باش alimenter les charges عندي في الدار. Deuxième système هو le vente de surplus. هذا السيستم basé sur انني انا كنستافد من الانرجي الكتريك برودويت بار لي بانو فوتوفولتايك مي ميم طون الا كان عندي حل ليكسي حل سوربلوس هذاك السوربلوس انجيكتي في الريزو نعطيه الريزو. دونك هذا اللي باز سور دو كونتور دو برودكسيون كونتور دو كونسوم كونتور دو برودكسيون كيما قلنا كيكونتي السوربلوس اللي عطيت الريزو دو كونسوماسيون حيت ضروري انا ما غنحتاج من الريزو الانرجي سواء مثلا في الليل ولا شي حاجه ضروري خاصني من الريزو الانرجي الكتريك حيت ما كاينش عندي ان بارتي دو ستوكاج. هاد لو سيستيم اوتو كونسوماسيون الفون توتال وبيان سور الفون تو سوربليس هادو ما كاينينش عندنا في المغرب حيت انتردي دير لانجيكسيون في الريزو. لا درتي لانجيكسيون في الريزو دونك انت غادي تخلص على هذيك لانجيكسيون اللي درتيها انت ما غاديش تخلص عليها انت غادي تخلص هذيك لانجيكسيون. وفوي هذا لو سيستيم اوتو كونسوماسيون او بيان سون انجيكسيون كاين عندي غير سونس واحد ديال الكونطاج. مثلا انا كن كيكونطيو ليا غير هذيك الانرجي غير انا كنكونسومي ما يمكنش لي انجيكتي. هنا كيكون عندي حل ليميتور دانجيكسيون كي بيرمي دو مثلا كي بيرمي يخليك في دوكا. هذا لو سيستيم غادي يبقى في دوكا اما الكورون اي برودكسيون اللي كاين عندي دايز هنا يكون قد الكورون دو كونسوماسيون سيتادير البرودكسيون قد الكونسوماسيون او بيان ان الكونسوماسيون تكون كبر من اي برودكسيون. دونك غادي نحتاج الريزو دونك غادي نكونسومي من الريزو. دونك هادو هما لي دوكا اللي كيخلي فيها هاد ليميتور دانجيكسيون. غادي نديطايو على لي كومبوزون ديال هاد السيستيم. لو برينسيبال كومبوزون اللي عندي في هاد لو سيستيم photovoltaïque raccordé au réseau sans injection هو l'onduleur raccordé au réseau. هاد l'onduleur كيدير لينا بزاف ديال لي فونكسيون. la première fonction هي فيها système intégré MPPT maximum power point tracker.
Le système permet de caler le courant et la tension dans leur puissance maximale. هو qui fait fonctionner les capteurs photovoltaïques dans leur puissance maximale, quel que soit l'ensoleillement et la température. Deuxième fonction, qui permet de convertir un courant continu en courant alternatif. Ou qui donne la protection de couplage en cas de l'absence maintenant de la tension de réseau qui déconnecte l'onduleur ديالي باش انني مثلا وكاله كانت عندي المينتونونس في الريزو ولا شي حاجه ما يمكنش انجكتي في الريزو يقدر الله يكون شي تكنيسيان ولا شي حاجه دونك هو كيديكونيكت عليا اوتوماتيكمون وكذلك كيبيرمي كونترول في حال لوبسيون ديال سي بي اي هو لا بروتيكسيون دو بيرسون من كيكون عندي واحد ديفو ديزولمون في البارتي كونتينيو. دوزيام élément هو سمارت ميتر. سمارت ميتر سي ان كونتور انتيليجون. C'est un compteur intelligent qui permet d'optimiser l'autoconsommation ou qui détermine la supervision de la consommation ديالك ou la protection durant la journée. مثلا كدير لا سوبرفيزيون كتكونيكتا مع كاين حل كتكونيكتا مع لونديلور ديالك باش تعرف لا كونسوماسيون ديالك و اكسيتير وكتمكن لك تاجيستي sur la protection des londileurs. Ainsi, de plus, le système communique avec votre onduleur et évite l'injection de surplus sur le réseau. Le système est pressé. ما كاينش عندك l'injection, ما يمكنش تلقى انك تلقى l'injection في الريزو, زيرو injection. اليوم غادي دابا نهضروا على لو سيستيم كيف الديمونسيونمون ديال لي سيستيم ديالنا اللي درنا في بركان. بروميير شوز اللي خاصنا كنديرو من في الديمونسيونمون هو الديفينيسيون ديال البوزوان الكتريك ديال الكليون. اول حاجه ملي كيهضر معنا لو كليون ديالنا كنعرفوا لي زاباغاي الكتريك اللي عنده في الدار باش نحددوا لو بوزوان الكتريك ديالو. مثلا هذا لو كليون كانت عنده حال بومب ايميرجي ديال 7.5 ديال الشوفو دونك هي ليكيفالون ديال حال بويسونس 5512.5 واط وكنعرفوا شنو لا ديغي ديتيليزاسيون جورناليير باش اننا ديتيرمين كونسوماسيون دينيرجي حيت لينيرجي هي لا بويسونس فوا لا ديغي دو ترافاي. وعندنا ان تيليفزيون دو لومب اكسيتيرا عندنا هاد لي ماشين دونك هنا ممكن نعرفوا البوزوان الكتريك ديال الكليون ديالنا كنجيو نكالكوليو الكونسوماسيون انرجيتيك جورنال دو نوتر كليون كنديروا لا سوم ديال هذيك الانرجي اللي عندنا كوم فوي عطاتنا هنا 32 كيلووات اور بوي غنجيو نكالكوليو لا بويسونس كريت دي جينيراتور لا بويسونس نعرفوا لا بويسونس كريت اللي غادي يعطيونا دوك لي جينيراتور فوتوفولتايك اللي غنديروا لهم لانستالاسيون. كوم فوي هذه هي لا غولاسيون ديالها باش كنكالكوليوها دونك كتكون عندنا هي لينيرجي الكونسوماسيون انرجيتيك جورناليير على حل الكوفيسيون ك فوا ان. هادكا سي ان كوفيسيون اللي كندخلوا فيه لي بيرت او نيفو دونديلور l'incertitude d'inclinaison etc. وهاد ان هو لا ديغي دانسولاسيون وهادكا entre 0.55 et 0.75 حنا خدينا لا موين ديالو بوغ نوت سيستيم 0.65 دونك هي عطاتنا لا بويسونس كريت ديالنا هي 9853. هنا المرحله الثانيه هي نديروا لو شوا ديال لي بانو سولار ديالنا. البانو اللي غنختاروا اختاريناه هو جينكو سولار اللي عنده لا بويسونس كريت سي ان بانو سولار بوليكريستالين اللي عنده البويسونس كريت ديالو هي 275 وهي لا فيش تكنيك ديالو. دونك هنا باش نديتيرمينيو لي نومبر ديال لي بانو اللي غنحتاجو في السيستيم كنديروا لا بويسونس كريت توتال ديال جينيراتور فوتوفولتايك ديالنا اللي كالكلنا قبل على لا بويسونس انيتير ديال البانو ديال شاك بانو. دونك البانو ديالنا شحال فيه هو 275 دونك هنا كنشدو هذيك البويسون جا كنقسموها على 275 عطاتنا 35.82 دونك هنا 36 بانو اللي غنحتاجو في السيستيم ديالنا. تروازيام شوز افير هو كنديرو شوا ديال لونديلور. هنا هنا دي لونديلور اللي اختارينا حنايا في خونيوس اختاريناه دونك هنا غنشوفو باش نعرفوا هاد لونديلور واش غادي يصلح ليا واش خاصني نزيد اونديلور واش هذا بوحدو كافي. دونك شنو كنديرو خاصنا نشوفو 3 كريتير كنشوفو الكومباتيبيليتي اون طونسيون كومباتيبيليتي اون كورون كومباتيبيليتي اون بويسونس. اول حاجه باش نديرو نعرفوا الكومباتيبيليتي اون طونسيون كنكالكوليو لو نومبر دو موديل فوتوفولتايك ماكسيمال اون سيري. هنا دي ام بي بي تي ماكس ديال لونديلور على 1.15
في ام بي. هذه هي لا طونسيون ماكسيمال ماكسيم باور بوينت تراكر هي هذه. دونك هنا كنشدو هذه ديال البانو وهذه ديال لونديلور. هنا كيما غنرجعوا لافيش تكنيك ديالنا. دونك هنا كيبان لينا ها هي لي بلاج دو طونسيون ام بي بي تي هي ما بين 270 هذه هي المين وهذه 800 هذه هي الماكس. دونك وبالنسبه للبانو ديالنا في ام بي هي 32. دونك هنا دابخي الكالكيل لقينا انه خاصنا 21 بانو. هاد 1,15 سي ان كوفيسيون دو ماجوراسيون. pour le nombre de modèles photovoltaïques en série minimale. Donc هنا كنديرو ام بي بي تي ديال لونديلور ديالنا دونطري كيما شفنا هي 270 على 0.85 فوا في ام بي. في ام بي هي شفنا 32 ديال البانو ديالنا. هاد 0.85 سي ان كوفيسيون دو مينوراسيون. هنا عطانا 10 ديال لي بانو. الوغ بور فيريفي لا كومباتيبيليتي اون طونسيون خاصنا نديرو هاد عندنا 21 بانو هي الماكس كنضربوها فوا الطونسيون ديال فيد ديال البانو ديالنا. الطونسيون دو فيد ديال البانو ديالنا هي 39.2 فولت. هي الطونسيون ماكسيمال اللي يقدر يعطيها البانو حيت هذيك الساعه اون فيد ما كاين عنده لا شارج لا والو. فوا 1.15 عطاتنا هي 946.86. هنا كيما غتشوفوا هنا الطونسيون ماكسيمال دونطري ديال لونديرور ديالنا هي 1000 فولت. دونك 1000 فولت. دونك هنا الطونسيون ماكسيمال دونديلور راه صغيره دونك كومباتيبل. مي حنا في السيستيم ديالنا اختارينا غير 18 فولت عطاتنا. دائما من نختاروا حتى 10 غتبقى عندنا 811.44 فولت. من بعد كنشوفوا الكومباتيبيليتي اون كورون. كنشوفوا النومبر دو شين اون باراليل. عندنا اي ماكس على 1.25 سي الكوفيسيون دو سيكوريتي فوا لو كورون دو كورسيركوي ديال البانو. اي ماكس هذا الكورون دونطري ديال لونديلور ديالنا. حنا اختارينا هاد لونطري 27. دونك عطاتنا دو شين اون باراليل. دونك هادي كومباتيبل اون كورون كومباتيبل اون بويسونس. كنفيريفيو هاد لا ريلاسيون. لا لقينا مثلا هاد بوغ هذه هي لا بويسونس دو جينيراتور فوتوفولتايك اللي شفنا وهذه لا بويسونس نومينال دو لونديلور. هنا ابري لا فيريفيكاسيون اون فيريفي كو هاد لونديلور ديالنا اي كومباتيبل اوسي با اون بويسونس. دونك حنا فيريفينا الكومباتيبيليتي اون كورون اي اون طونسيون اي اون بويسونس. دونك هذا لونديلور غادي يخدم لينا في الانستالاسيون اللي غنديرو. Quatrième chose, le choix des câbles, c'est la partie de l'installation que les intensités sont plus importantes, entraînant des pertes joules et des chutes de tension. كما كنعرفوا كبرنا la section ديال الكابل ديالنا donc غادي نديمينيو les chutes de tension ainsi les pertes joules. La chute de tension en général كان عندنا pour l'éclairage كتكون عندنا 3% ديال هذيك التونسيون نومينال اللي عندنا. pour les moteurs كتكون عندنا 5% ديك التونسيون اللي محتاجه. et enfin كنديروا الشيما ديال الانستالاسيون ديالنا. كوم فواي هاد الشيما ديال الانستالاسيون اللي درنا بالبركاب كونستيتي هنا هاد جوج بليس و موان ديال لي بانو فوتوفولتايك اللي كانوا عندنا في السطح 36 بانو 18 اون سيغي و 18 اون سيغي هبطناهم. دونك هادو هابطين من السطح كاين عندنا 36 بانو كيدخلوا في ديفيزيبل. هاد لي فيزيبل كيما قلنا بروتيجي سور انتونسيتي. ميم بوغ لي كا من كيكون عندي غير دو شين ولا شي حاجه نقدروا نستغنيو عنهم حيت ما كيكونش لوتيليتي ديالهم بلوس امبورطونت. ان بارافودر كي سيغا بروتيجي لي بانو فوتوفولتايك كونتر لي سور انتونسيتي اتموسفيريك. الا كان عندي الرعد مثلا كيكون عندي حد سور طونسيون دونك هذيك باش نبروتيجي هذيك لي بانو ديالي كندير ان بارافوت كي ابسورب هذيك سور انتونسيتي. هنا كما كتشوفوا هنا داخل هنا ديس هنا البارتي دي سي اللي داخله لهاد لهاد سمارت ميتر. هنا البارتي سي وهنا خارجه لنا الكونسوماسيون. هنا بارتي اسي وهنا خارجه ليا الكونسوماسيون من هاد سمارت ميتر وماشي الانستالاسيون ديالي ماشي الانستالاسيون. هنا في البارتي اسي عندنا في البارتي اسي هذا هو الريزو. هاد السلوك هذا ديال الريزو مخرجينهم.
دونك هنا عندنا واحد ديجونكتور ديفيرونسيال كيسيغ على بروتيكسيون ديال توت لي شارج اللي عندي في الدار كونتر لي سورشارج لي كور سيركوي اي انسي لا بروتيكسيون دي بيرسون كيكون عندي الريجيم تي تي في الدار دونك هنا كيكون عندي لا بروتيكسيون دي بيرسون كونتر هاد لي شوز. ومن بعد هاد السمارت ميتر كما قلنا هو اش كيبغي كيدير لينا مثلا كي كالكولي كي ميزور على لو بوزوان ديالي في لي شارج ديالي كي كومونيكي افيك لونديلور بوغ مع الريزو باش يعرف شحال غادي يعطيني الريزو وشحال غادي يعطيني لونديلور باش نعطي لو بوزوان ديالي اللي خاصني في لا شارج ديالي في الدار. هنا هاد الكوفري هذا فيه الكوفري دو بروتيكسيون ديال البوم. عندنا حال البوم تري فازي كما تشوف في الديفينيت ديال البوزوان الكتريك. هذا كونتاكتور هذا ديجونكتور هذا كونتاكتور كي بيرمي دو كوموندي هاد الغولي دو فاز باش انها مثلا لحبط لينا كاين دي زيلكترود كاينين في البير لحبط لينا على المين دونك هنا كي كوموندي باش ان البومب باش البومب تحبس فاش تدور لنا في الخوا باش من كما نقولوا ما نخسروش البومب ديالنا. Et merci pour votre attention et un grand merci pour l'équipe ديال هيليونتا اللي عطاوني هاد لوبورتونيتي ديال باش نعرف لو سيستيم فوتوفولتايك